ضروري تبارطاجيو هذا الفيديو هذا وتبقاو معايا حتى الاخر تشوف شنو عاملين في فرنسا في الاخوان ديالنا المسلمين اللي بداوها من الذباح والحجاب. لا حول ولا قوه الا بالله. C'était un signal fort envoyé à notre jeunesse. Elle aurait pu y voir une garantie pour la préservation de son insouciance et de sa liberté. Dans quelle mesure une république laïque peut-elle tolérer que des enfants manifestent des signes religieux au su et au vu de tout le monde? Ce n'est pas aux parents d'imposer des dogmes aux enfants. Aussi, il est essentiel qu'il existe des espaces protecteurs pour ces derniers, vecteurs d'émancipation. Considérant par là la laïcité comme une forme de discrimination envers les musulmans, le Parlement doit se prononcer sur le cas des parents participant aux sorties scolaires de leurs enfants. Le renforcement de la neutralité du service public étant l'un des objectifs de ce projet de loi, il nous offre l'occasion de pouvoir décliner cette neutralité dans le cadre des sorties et activités scolaires. Actuellement, le Code de l'éducation dispose que dans les établissements scolaires, la manifestation ostensible d'une appartenance religieuse par les élèves est interdite, qu'il s'agisse de signes ou de tenues. Néanmoins, la situation des parents accompagnateurs dans les sorties scolaires est ignorée. Or, dans la mesure où le parent d'élève reçoit au cours d'une sortie scolaire une délégation d'autorité de l'enseignant sur les enfants, le principe de neutralité religieuse qui s'impose à l'enseignant doit être étendu à l'ensemble des activités réalisées pendant le temps. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم بحال ديما في قناتكم قناة سلمى مدريد. للأسف الشديد هذا النهار خبر غير مفرح كما شفتوا في فرنسا، يعني كيطالبوا بالحرية والحرية هما ضد الحرية. الله المستعان، لا حول ولا قوة إلا بالله. اش غنقول لكم، بغاو الجيل الثالث انه ما يعرفش الدين ديالو، انه يبعد على نور الايمان، انه يطفيو النور من القلب ديالو، انه ما يبقاش يعني الجيل الثالث ما يعرفش شنو هي الاسلام، لان مشاو الحاجات اللي اكثر حاجه كتحرق لنا هي اولادنا. فرنسا حاليا راه خرجت بان الامهات اللي عاملين الحجاب ما يمشيوش مع اولادهم اللي في المدرسه في الرحلات في اسكورسيون، يعني يركبوا معهم في الطوبيس. نهار الام اللي عتكون ماشيه مع ولدها يعني في الرحله غيمشيو الامهات كاملين، ولكن الامهات اللي حاطين الحجاب بطبيعه الحال ما يقدروش يمشيو مع ولادهم، ما يقدروش يركبوا معهم في الطوبيس، ما يقدروش يعني بحالهم بحال امهات كاملين. يعني فين ضربوهم بداو كيضربونا في ولادنا. يعني المسلمه هي اكثر حاجه، المراه المسلمه الحره هي اكثر حاجه كتحرقها هي ولادها والوالدين ديالها. وبداوها بانك لابسه الحجاب ما عاد تمشيش مع ولدك في المدرسه او لا في الرحلات، نسى هادشي هذا. هذه اول حاجه اللي دارتها فرنسا. والحاجه الثانيه كما نتوما عارفين كانوا كيديروها لهم، ولكن دابا صافي كانوا عاملينها في فرنسا، يعني بان المراهقات كانوا مثلا اللي في الانستيتوتو او لا عاملين الحجاب، كانوا كيقول لهم ما تجيوش بالحجاب المدرسه. ولكن دابا صافي ممنوع نهائيا شي مراهقه تدخل الانستيتوتو او لا مهم الاعدادي او الاعدادي والثانوي اللي هو الانستيتوتو تدخل بالحجاب، لان كيقول لك ماشي التعبير الشخصي. التعبير الشخصي بان الام ديالها كتكون لابسه الحجاب وكتعمل يعني على بنتها كذلك بالصيف تلبس الحجاب. على داك الشيء حاليا فرنسا قال لك المراهقات كاملين ما يحطوش الحجاب ملي غيكونوا ماشيين للانستيتوتو. هذه حاجه وحده. وحاجه الثانيه ماشي الثانيه، الثالثه. الحاجه الثالثه بان مهم انتم عارفين بان الحجاب هو اكثر حاجه حاليا اللي كيهضروا فيه مجلس الشيوع في فرنسا، انه الحجاب انه كل يوم كيخرجوا بقرار جديد. بداوها بالامهات اللي حاطين الحجاب ما يمشيوش مع ولادهم في الرحلات، وفي هذه قلت لكم بداو بانها القاصرات ما عندهاش
يعني ما تقدرش تعبر، وهذاك الشيء قال لك بان الوالدين ديالها هما اللي كي اوبليجيوها باش تحط الحجاب. هاد حاجه الثانيه. وحاجه الثالثه هي اللي مشاو لها هي الجامعات، بان قال لك الطالبات اللي في الجامعات حتى هما ما يحطوش الحجاب، ابارتي يمنعوا الناس يصليو. كان اللي كان كيصلي في الجامعه ولا شي حاجه منعوا لهم نهائيا يصليو في الجامعات. والحاجه اللي قلت لكم هي بان منعوا الطالبات ديال الجامعات حتى هما يحيدوا الحجاب، ولكن هذا القرار هذا ما قدروش عليه، لانه الطالبات ديال الجامعات قالك بان هما عندهم 18 عام وهما كيديروه، يعني قانعين بان يعملوا الحجاب، ماشي بان الام ديالهم او لا هما قاصرات او لا الاب ديالهم هما اللي كيقول لهم ديروا الحجاب. والحاجه الثالثه هي صراحه الله كلشي مثير للجدل هادشي كامل. الحاجه الثالثه هي بان منعوا المراه المسلمه اللي كتمشي لابيسين او البحر، اكثر حاجه يعني اللي كانوا شادين فيها بزاف بان الحجاب ممنوع نهائيا، او لا البوركيني منين تمشي لابيسينا، واخا يكون لابيسين غير ديال النساء ممنوع نهائيا تحط تلبس فيه البوركيني. هذه صراحه الله حتى النساء اللي طفيو نور الايمان في الاجيال الثالثه، يعني الاجيال الجديده. وهي صراحه الله زعما في هذا الزمان هذا اللي حنا فيها يا امه محمد راه ما بقى لنا غير لا اله الا الله محمد رسول الله. الحاجه اخرى اللي عملوها كذلك بان ممنوع في الاعراس ديال فرنسا انه ملي يكون شي عرس ما بين مثلا وحده فرنسيه وواحد مغربي او لا جزائري او لا، ممنوع يتهز درابو ولا بانديرا او لا احنا مهم العالم ديال البلاد ديالو بان هو كاين فرنسا. انا هادي معاها، ولكن الحاجات اخرين كامل اللي قلت لكم انا ضدها. ولكن مثلا انت راك في فرنسا وراك تجوج مثلا في الريجسترو ديال الريجسترو سيفيل ديالهم في البلديه ديالهم وانت هاز البانديرا ديال بلادك، انا هذه كنشوفها يعني قله الاحترام. ولكن الباقي انا صراحه الله يعني ديال الحجاب هي حريه شخصيه، كل واحد يلبس اللي بغى يعبر كما بغى، وهما نورمالمنت يعني الاوروبيين دائما كيطالبوا بالحريه، ولكن هنايا هما ضد الحريه للمراه، لان حنايا بالعكس مرتاحين بالحجاب وعجبنا الحجاب ديالنا، وغنقولوا لا حول ولا قوه الا بالله وحسبي الله ونعم الوكيل فيهم. وصراحه الله كنا كلشي نضامنوا ونكملوا على هذيك ما نشريوش المنتوجات الفرنسيه نهائيا كما هما راه يطعنوا فينا. يعني حاجه بسيطه حنا غنديروها، تعرفوا شنو هما كي يطعنوا فينا في ولادنا وفي الدين ديالنا، حنا غنقطعوا غير المنتوجات ديالهم ما ندخلوهمش علينا. وكانوا نضمنوا كلشي الاخوان اليوتيوبرز في اوروبا كامل او في العالم باكملها ما يبقاوش يشريو المنتوجات ديالهم. غنمشيو بخير. يلا خوتي خواتاتي، كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا استفدتوا منه شويه قليله، يوصلكم الخبر بان شنو كاين فرنسا، وكنتمنى ان شاء الله ما يوصلش لدول اخرين في اوروبا. السلام عليكم، فيديو اخر وما تنساوش تبارطاجيو.